السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا غاية وتكونوا bien. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. انا مورا العيد مازال ما بانش هداوي. كم عارفين مضيفه في دارنا وكاع. المهم جيتكم بفيديو جديد تاع مقارون، يعني ولو الوصفات تاعنا العادية. جيتكم مقارون شباب ساهل بنين ب la sauce حمراء. ما نطولش عليكم، تبعوا معايا المقادير. بسم الله، الصلاة والسلام على محمد رسول الله عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. نجو هنايا درت شوية ما في قدره فوق النار، زدت لها مغرف تاع زيت، 3 سنينات تاع توم، انا كانوا صغار وريت لكم السنة تاع التوم كي دايرة. 3 سنينات تاع توم، 2 وريقات تاع رند، ودرت هذه النوعية تاع المقارون. زدت لها هنايا الملح عفوا، زدت الملح ودرت شوية فلفل كحل وشوية كمون. زيدو هنايا شوية jambon تاع دجاج، كما تعرفوا العجائن يجوا صامتين، ندير شوية jambon تاع دجاج باش يعطينا داك البنه الشابة. نخليه يطيب واحد 8 دقائق هكا ولا 10 دقائق maximum. بعد ما يطيب لي نجي نصفيه، نخليه يبرد شوية يولي دافي. يعني انا ذوقوا تعرفوا الشيرات، انا هنا جاني مسوس شوية، زدت له شوية تاع الملح. voilà، زدت له هنايا فلفل كحل، كمون، باش ما يضركمش في المصران الشيرات، وتوابل شاورما اختيارية. هنا عندي حبه تاع طوماطيس ربيتها هكا، 2 سنينات تاع توم صغار يعني. درت هنايا شوية تاع قرصة تاع الملح، فلفل كحل. نجي هنا للمقله تاعي، درت هنا 2 مغارف تاع الزيت ولا على حسب كيف ديري. هنا نص مغرف تاع طوماطيس تاع القوطي، نقليها مليح. من بعد نزيد عليها هذيك حبه الطوماطيس اللي ربيتها مع داك الثوم وداك الفلفل الكحل. نقص عليها النار ونخليها تتجمر في غردها. شوفوا هنا الشيرت بعد ما دابت كاع ديك الطوماطيس، نجي نزيد عليها هذاك المقارون تاعي. هنا جاني شوية بزاف هي نقصت، هنا راني منقصه للنار دوكا طفيتها كاع باش تخلطي مليح ويتشرب المقارون تاعك هذيك الطوماطيس باش يجيك بنين. voilà لهنا الشيرات نجمو نقولو دوك هنا نزيد لها الطون تاع طماطم. لهنا الشيرات نجمو تقولوا راه واجد، اللي ما عندهاش الطون ما ديرش normal. انا درت لكم بطريقتين دوك تشوفوا معايا. قلت لكم هنا درت لها قوطي thon هذا تاع ريكامر، يجي بنين ويجي شباب، يجي هكا شغل فيه تحسي كي تاكلي في ال thon، ماشي كيما داك اللي يجي كاع مدقدق ومفتت، هذاك يجي مطحون كاع. voilà انا سربينا منه كلينا هكا، وعاودت درتها بطريقة اخرى دوك شوفوا كي يجي شباب شيرات، ويعني بنه روعه ما تامنوش نقول لكم كي يجي شباب، خصوصا بهذا ال thon هذا تاع ريكاما. يعني هو بلا thon تنجمي تاكلي، يعني ماشي obligé عليك ال thon، ولا اللي يجي شباب شيرات. نتمنى تجربوه. دوك تشوفوا معايا اللي درته كراتان. نجي هنايا نديرو بيشاميل، عندي مغرف تاع فرينه، زدت لها مغرف تاع زيت. انا عندي يعني البيشاميل مفضل تاع الزيت احسن من تاع الدهن، يعني كل واحد حر. هادو نقاط هي الشيرات غير تاع الطومين حليته كتل طاوه حدايا شغل طار عليه. voilà نقلوهم مليح مليح ديك الطوماطيس، عفوا ديك المغرف تاع الفرينة مع المغرف تاع الزيت، يعني يكون موجده كاسك تاع الحليب وكاع باش ما تخليش صوالحك ينحرقوا. voilà انا هنايا شوية خليتها، هنايا زدت لها شوية تاع، ديري شوية تاع الحليب، من بعد كينا كملي الباقي. toujours في مغرف معمره مليح تاع فرينه، عندنا كيس تاع حليب. Voilà، قعدي غير هكا تخلطي حتى تحصلي على القوام اللي كي باغيته، ثقيل ولا شوية خفيف، باش ما ديرلكش هذوك les grumeaux هذوك. خلطي. Voilà، هنا كتبقت لي هذه حبه تاع فرماج تاع سلسبيل، هي قلت نديرها وصاي. هذه هي البيشاميل تاعي، درتها في هذا الطبسي باش تبرد شوية، باش كي ندير فيها حبه تاع البيض ما طيبليش. قطعي هكا يعني عشوائيا، استعملي فرماج اللي عندك، تاع البيض ولا المهم اللي عندك، لا ما عندكش ما تستعمليش كاع ماشي مشكل، ولا عندك توابل تاع فرماج اللي عندك ديريها. Voilà، هنا نزيدو الحبة تاع البيض. وهنا نجو نزيدو فلفل، هادي عفوا هادي جوز الطيب. وهذا فلفل كحل، نزيد نخلطو. شيرت هنا المقطع راح لي دوك تشوفوا معايا، يعني هي واضحة. نزلت قرصة تاع الملح هنايا غير باش كبيت المقارون في ال plat وزدت فوقه ديك البيشاميل. راح لي المقطع، حسيت روحي انا صورت وكنت دايرة stop. المهم هاي باينة، ودخلي على الكوشة طيب. Voilà، هذا هو الكراتة تاعي، انا خليته برد، هذا وجدته شحال بوقت خليته برد، يعني كي تسربيه بارد تشوفي كي يشد روحه، ماشي بارد بارد، شوية دافي. بعرفوا انه بدات تصب وكاع، شوفوا شيات كي يجي شباب، شوفوا يعني والله كيجي روعه، وديك البنه ما نحكيلكش. قلت لكم شيلات عاود الحالة بردت والنو بدات تصوب، ما تنفع غير كيكوطه تاع عدس. انا درت العدس يا درا نتوما كشلوبيا كش عدس. وهذا الاول اللي درته تاني، شوفوا كيفاش جا. شوفي الوصفة اللي تاعتك ديريها، يعني هما جاو بنان في زوج ولا جاو روعه. نتمنى ان شاء الله يكونوا وصفات عجبوكم الشيرات، وصفه تاع اليوم في وصفتين يعني. بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم، ما تنساوش ديروا les j'aime، باش دايرة abonner دير abonner. سلام، bye bye.